Bonjour حبوباتي، السلام عليكم. أزول فلاون، ان شاء الله تيلين bien كوني غواره، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. خاوتي اليوم راني نوضت، اليوم راهي 9 parce que مازال ما نخرجش. انا حبيت ندير كسره، نبداو صلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. حبوباتي انا حبيت ندير كسره تاع الشوفان، d'accord خاوتي، مع le grain de lin، d'accord. انا درتهم في الماء سخون، درت زوج مغارف، voilà، درت زوج مغارف كي نوض الصباح، شربت قهوة ودرتهم في الماء سخون باش هكا كيديروا، parce que هادو ما خاوتي ما نقدرش نرحيهم في هذا، مانيش عارفه علاه. هذا نقدر نرحيه، الاخر جنجلان، بصح هذا ما نقدرش، لازم بالاخرى هذيك تاع قهوة. دوك نقول لكم خاوتي واش حندير. Donc هنايا درت نص مغرفه خميره برك، نخليه يتريح شوية، ومع ندير الاخر اسمو، voilà، شوفان، ندير شوفان. وعندي هنايا عندي شوية بقالي نص كاس، d'accord خاوتي، بقالي نص كاس دقيق le pois chiche، ما بقاليش بزاف، شوية برك. انا حبيت باش نخلطو مع هديه الشوفان، d'accord خاوتي. وانا ندير الاخر اسمه شوفان، bien sûr. مش عارفه تلحقني ولا ما تلحقنيش. ما تلحقنيش خاوتي، d'accord. وانا نخرج نروح l'assistante اليوم، ندي هادوك les papiers تاع البارح، d'accord خاوتي، اللي جبتهم. دوك انا نديرو، voilà، ندير نشوف واش نخرج وحده برك صغيرة، وهذا ما كان ما بقاليش خلاص. غدوه ان شاء الله نقضي، بصح هذا الشوفان obligé نشري زوج، نشري زوج. ندير شوية، ندير الاخر اسمو، voilà. شوفوا خاوتي واش درت، جنجلان، هاوك جنجلان. ايه نحيت الاخرين، بصح هادوك ما يديروش هنايا، مانيش عارفه علاه. حبت حلاوة هادوك الاخرين كاع. دوك نرجع لكم خاوتي، ندير شوية، voilà حبوباتي، ندير شوية غير هكايا. قلت لكم هادو ما يديروش، لازم نشري هذيك تاع قهوة. معليش يمشيو normal، يمدوا الريحة. اوه هذيك le grain de lin هادي ما شاء الله، هادي ما متشين خاوتي، ما متشين هادية. انا نديرها في كي نحب ندير ناكلها، نديرها في الشوفان و boîte à yaourt والشوفان، ونزيد مغرفه زوج تاع قهوة، ونحركهم ونخليهم حتى العشية ناكلهم، يطلقوا كاع هذاك الماء. شوفي هذه كيفاش ولا، هذا مليح للشعر، مليح للوجه، ديري الماسك، ديري كلش خاوتي. ولا شريت deux sachets 3 euros الوحدة. ولا خاوتي ما نطولش عليكم، دوك نرحي. Normalement نديرو كاع على خطره parce que خفيف، d'accord خاوتي. هذا اليوم ندير غير كسره خاوتي. اليوم ندير غير كسره، عندي لي الفلفل تاع البارح وعندي لي بقالي، ندير غير كسره هادي نديرها ناكل شوية شوية هكا، ما نزيدش نشري الخبز خاوتي. Voilà حبوباتي كيفاش درتو، voilà ما طحنش بزاف، بصح هنايا خاوتي راه يدير، d'accord. انا درت غرفيه هذيك معمره، voilà. وهنا نحركو هكايا مع الاخر، ودرت شوية ملح ومع دقيق تاع الحمص الكل خاوتي، ونعجنها ونخليها هنايا تتريح شوية. وانا واش ندير، درت هذيك الاخرى، ندير le grain de lin هذايا، voilà، ندير هنايا. شوف كيفاش زلق، ندير شوية خميره هذه. درت شوية هكايا خاوتي، ما درتش بزاف، ما حبيتش يطلع بزاف. voilà، وانا جبت الماء قدامي خاوتي، وندير قطرة زيت. voilà، قيس زوج مغارف هكاك، والماء قدامي. d'accord خاوتي، حنشوف والماء قدامي وحنشوف. نشوفوا نخليه يتريح، déjà هو يشرب. d'accord خاوتي، مانيش عارفه الملح برك، نزيد له شوية parce que الشوفان على بالكم الشوفان يشرب. شوفوا خاوتي، غنديرو هكا بيدي. وحنشوف ونخليه يتشرب. هاك فيه le grain de la هذوك بزاف. شوفوا انا بغيتو هكايا ونخليه يتريح خاوتي، ما يتعجن ما والو هدايا. donc خلاص حنخليه هكايا، نزيد شوية برك الماء ونخليه. d'accord خاوتي، voilà، ونخليه واحد نص ساعة هكايا باش يتريح برك خاوتي، يشرب هذا الماء باش نقدر كيفاش نديرو فوق طاجين. d'accord خاوتي، كيفاش برك نديرو فوق الطاجين. على بالكم صعيب شوية الشوفان، ماشي كيما الكسرة الاخرى. voilà، ونخليه هكايا انايا. voilà خياتي، نخليه هكا، نخليه يتشرب ونشوفو، ومن بعد ان شاء الله نرجع لكم. حنجيب الطاجين ونحطو ونخليه يتريح، parce que لازم يتريح باش هكاك نقدر نديرو باش بالاخر كيفاش نسرحو. لو كان ما نديرلوش هكاك، ما نخليهش هكا، ما يجينيش يحكم روحو. وباتي اليوم شتا عندنا، شوفوا البرد وشتا، مانيش عارفه الا في البلاد هكايا ولا لا. لا والله يا خاوتي، شوف شتا، نوض الصباح لقيتها شتا. خلي ناسهم déjà يطيبوا، هي الريحة تخرج من الطريقان، déjà تفقد الريحة قطاق. تجارتي وذاكيه هذه هي. voilà خاوتي، voilà خياتي، درك انا غطيته وخليته هكايا واحد نص ساعة هكاك باش يشرب، باش يسهلني كيفاش نديرو هنايا. وانا اليوم نطيبهم في المقله، ندير زوج برك ونديرهم في المقله، ما نديرش فيها هذاك الطاجين. ندمت كي شريتو كبير والله يا خاوتي، ندمت parce que les plaques هادوك صغار، les plaques هادوك ما يديروا لي والو، فهمتوني خاوتي. المهم نخليه يتريح ومن بعد ان شاء الله.